السلام عليكم، علي من قناة متسابق المقاهي. بمناسبة حلول عيد الفطر مبارك، كل عام وأنتم بخير. أسأل الله أن يعيد على الأمة الإسلامية بالخير والبركة، وتقبل الله منا ومنكم الصيام وصالح الأعمال. اليوم في هذا الفلوج راح أعمل بيور ساوند أو تسجيل صوتي بإعدادات أفضل من الفيديو السابق، في طريق ريفي. أول شيء استمتاع بمناظر، وأحاول أني أطلع بأفضل جودة لصوت القزوز. أنا الآن أكلمكم من طريق محاذي لطريق جيزان أبو عريش. طبعا الطريق هذا يودي للطريق الواصلي بعدة مراكز. طبعا هو طريق ريفي يمر على عدة مراكز: الواصلي، خضير، الغريب، الماطري. طبعا الطريق كله مزارع وطبيعة، جميل جدا وهادي، وصراحة أشوفه طريق مناسب للرايد الصباحي. طبعا الجهاز عندي أنا اللي هو من زوم، عملت له ريفيو في الفلوج الماضي. الجهاز غلفته بقطعة اسفنجة وحطيته في الجيب الخلفي للشنطة. عملت عدة مقارنات، حطيته أول مرة بالجاكيت، حطيته في تحت المقعد. كانت فيه أصوات إزعاج، أحيانا يكون الصوت أقوى من اللازم، أحيانا يكون أضعف. فعدلت الإعدادات وحطيته في الشنطة. الإعدادات هذه المرة اللي هو نقطة التقاط الصوت اللي اسمها جين، حطيته على رقم 6. طبعا الصوت راح يكون أقوى، وملاحظ أنه أقوى من الفلوق الماضي. أيضا وضع التقاط الصوت كان على السراوند اللي هو الصوت المحيطي، والآن حطيته على الإكس واي اللي هو يفرق أنه يلتقط من جهة واحدة بس، من جهة عمودية يعني أو رأسية للجهاز، بينما المحيطي لا، يجمع الأصوات كاملة يعني محيطية، فيصير صوت القزوز مع صوت الهواء ومع صوت حركة الجهاز بالشنطة، فما طلع بالجودة المطلوبة. أعتقد أن هذا الوضع إكس واي أفضل بكثير.
بسبب ندرة هذا البايك عندنا في سوق الخليج، برضو في أمريكا، أعتقد أكثر انتشار له في آسيا تحديدا في اليابان. فوجدت صعوبة صراحة في اختيار القزوز. ما حصلت ريفيوات كثير عن هذا البايك، ولا حتى أصوات يعني للقزوز مثلا أنواع عشان أقدر أقارن بينها. فجلست فترة طويلة يعني حتى أختار نوع قزوز مناسب، إلين رسيت على شركة أرو الإيطالية، طبعا لأن بحكم أنها شركة معروفة، وغالبا منتجات الإيطالية ما شاء الله غنية عن التعريف، بالذات في مجال السيارات والدبابات. فاخترت هذا القزوز، اللهم لك الحمد، توفقت فيه. صوت جميل جدا، غير مزعج يعني للمارة أو مثلا وسط الأحياء السكنية، لكن صوته جميل، نغمة طربية مسموعة، في صوت زي ما يسموها باكات أو نقعة القزوز، يطلع على الثاني الثالث الار بي ام الواطي ما بين الثاني والثالث. طبعا هو لأنه بحكم أنه فل قزوز المفروض أني أعمل برمجة، لكن ما عملت. ممكن إذا توفرت فرصة مستقبلا راح نعمل عليه برمجة إن شاء الله، لكن ما في نية حاليا. ما شاء الله احنا الآن دخلنا مع موسم الحر، لكن الجو هنا جدا بارد بسبب وجود مزارع والأشجار. ما شاء الله تبارك الله، الله يهني أهلها. هذه طبعا مركز الواصلي، طلعت الآن باتجاه مركز الريان، لكن راح أفرق يمين على مركز الخضير والغريب، وكلها طرق تمر على المزارع والأشجار. الآن راح أفرق يمين على مركز الخضير قبل لا أوصل لمركز الريان، وأواصل طريقي لمركز الماطري والغريب. طبعا من الملاحظ على مكاين اللاين إن صوتها شوي ضعيف مقارنة بمكاين الاثنين سلندر والسلندر والبوكسر من بي ام دبليو. فعشان كذا معظم أنواع القزوز كانت أصواتها تحت 90 دي بي. الدي بي اللي هو وحدة قياس الصوت، اختصار ديسابل. بالنسبة لمواصفات قزوز أرو، كانت موضحة في الموقع أن بالنسبة لمستوى الصوت للقزوز كان بلس 90 بعد إزالة البفل اللي هي قطعة الكاتم حقة الصوت، فتقريبا من 92 إلى 93 قوة الصوت. بالنسبة للوزن، وزن القزوز تبع الوكالة تقريبا 15 كيلو، بينما قزوز أرو كان من 5 إلى 7 كيلو، مصنوع من التيتانيوم اللي هو يتميز بلون الذهبي، فيه لمعة ذهبية مقارنة بالستان ستيل. فنعم ملاحظ ان وزن البايك بشكل عام صار اخف، الصوت اكيد صار افضل. الاستجابة في العزم تغيرت نوعا ما، يعني من 0 إلى 100 ما حسبتها بالضبط، لكن اعتقد انه جزء من الثانية فرق معي، مو شيء كبير.
اليوم ال H2N كان هذا استخدامي له في الفلوج الماضي والفلوج هذا عشان أطلع تسجيل لصوت القزوز بأفضل جودة ممكنة. إن شاء الله في الفلوجات الجاية راح يكون توصيل المايك عن طريقه، وبحيث يكون مخرجات الصوت عن طريق الجهاز وعن طريق المايك. أعتقد جودة الصوت راح تكون حتى وأنا أتكلم أفضل من توصيل المايك مباشرة للكام، راح يطلع صوت الهواء بحكم أنها موجودة في الواجهة وتوصيل الأسلاك المتعب. طبعا إن شاء الله الفلوج الجاي راح أعمل مراجعة لهذا البايك الهوندا CB 1100. كثير سألوا عنه، أكيد ما في بايك بدون عيوب، راح أذكر عيوب ومميزاته إن شاء الله، وراح أطلع بعض اللقطات من البايك المعروض بالوكالة باللون الفضي. إن شاء الله أني أقدم شيء مفيد وأجاوب على كل الأسئلة بخصوص هذا البايك وهذه الفئة بشكل عام. كان هذا الفلوج عبارة عن رايد صباحي ودردشة عن القزوز. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالمناظر وبالرايد. إن شاء الله يكون القادم أفضل بكثير. ما نستغني عن دعمكم، اقتراحاتكم، لايك وشير وسبسكرايب. إن شاء الله راح أكون حاضر لأي استفسار. نلقاكم على خير والسلام عليكم.